السلام عليكم الاخوان، تحياتنا للجميع. كنستغرب، بوريطة قال لك ماشيين لمدريد مونكلوا باش يرسم الحدود مع الجنزور الكاريبي، وانا هنا نزلت واحد علامة استفهام وبغيت نطرح واحد السؤال. مملكة 14 قرن، 15 قرن، ما عندنا الحدود مرسمة مع حتى شي دولة في المنطقة، لا مع اسبانيا لا مع الصحراء لا مع الجزائر. مملكة 15 قرن، الجزائريين، الجزائر حديثة الولادة، قلتوا لنا انتم، قلتوا لنا لا يتجاوز عمرها 70 سنة، وعندها الحدود ديالها مرسمين ومعروفين ومنزلين في الدستور. حنا تجي تركب على الدستور ديالنا الحدود الحقة ما نعرف. هادشي اللي قال العلاوي، عندكم نتوما الحدود الحق، امبراطورية بلا جيش. باش دينا الاراضي غير بالمسيره، غير بالقطيب الزيتون والقران في اليد ودينا الاراضي. هذه هي العقليه.